صديقي، لدعم القناة لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس وضغط زر الإعجاب. أهلا بكم يا أصدقائي في سلسلة أفضل أدوار الشطرنج الحديث. معادنا مع أفضل خامس دور في سنة 2014 من تصفيات بطولة العالم 2014 بين شهريار ماميدوف الأذربيجاني وليفون أرونيان الأرميني. وهذه التصفيات أقيمت في خانت-مانسيك بروسيا، واشترك فيها 8 أبطال صعدوا من الأدوار التمهيدية، على رأسهم أبطال العالم كرامنيك وتوبالوف وفيسوانسن آناند، ويلعبون دوري من دورين انتهى في النهاية بفوز فيسوانسن آناند بالمركز الأول. وهذه البطولة استنزفت جهد هؤلاء الأبطال، وظهرت هذه الصورة الكاريكاتورية، فال8 أبطال يتنافسون حتى تقطعت أنفاسهم، وجاءوا على طبق من فضة إلى مائدة كارلسون، حيث التهم آناند كما رأينا في الفيديو السابق. أما مباراة ماميدياروف ضد أرونيان ففازت بأفضل دور في هذه التصفيات، حيث اعتمد أرونيان بعض النقلات الغريبة والنادرة ليهاجم ماميدياروف، ولكن هل تغلب عليه أم كانت الكفة لصالح ماميدياروف؟ هذا ما سنراه في هذا الدور الشرس العنيف. ماميدياروف بالأبيض وبدأ D4، ورد أرونيان نايت F6 C4 E6 نايت C3 بيشوب B4. دفاع النمزو هندي بيربط الحصان على الملك، وماميدوف اعتمد F3، ودخلنا في تفريع كوموش عاوز يلعب الE4 كسل E4 D5 E5 طالب الحصان والحصان تراجع، CD5 ED5 A3 طالب الفيل والفيل اخد بكش، BC3 F6 بيهاجم البيادق قبل ما تتقدم للأمام، وماميدياروف أخد. ودلوقتي النقلة الطبيعية هي الأخذ بالوزير أو حتى الأخذ بالحصان، ولكن أرونيان اختار نقلة نادرة كوين E8 تشيك، وماميدياروف غطى بالوزير. ودلوقتي الجميع منتظر الأخذ بالحصان والوصول إلى دور متساوي، ولكن أرونيان كمل بنقلاته الغريبة بكوين F7، والنقلة دي جديدة. وبكده وصلنا لدور جديد، وماميدياروف بعد تفكير طويل كمل FG7 طالب الرخ، والرخ ذهب للE8 بيربط الوزير على الملك، بيشوب E3 نايت C6 كوين D2 نايت A5 طالب النايت B6، واحد الحصانين هيذهب للC5 بشوكة للوزير والفيل، وفي النهاية هياخد الفيل المربوط بمساعدة الرخ ويفوز بقطعة. ولذلك ماميدياروف كمل روك B1 نايت B6، والابيض دافع بروك B4 بيمنع المربع، وبعد نايت C4 بيشوب C4 الجميع متوقع النايت C4 بشوكة للفيل والوزير، ولابد ان يضحي بالفرق. وبعد الاخذ نايت E2 بيشوب F5، الاسود له التكملة قوية بروك D8 مع الC5 ويضغط على بيدق الD4، والاسود موقفه جيد للغاية. ولكن أرونيان بدلا من الأخذ بالحصان أخذ بالبيدق، طالب يلعب فورا النايت D5 ويفوز بالفيل،
ومامدجاروف دافع بروك بي 5 مستعد للتضحية بالفرق لو الحصان وصل للدي 5. ولكن أرونيان للمرة الثالثة بيلعب نقلات غريبة بيشوب اف 5. كان عليه يكمل بالنقلات البسيطة نايت دي 5 طالب الفيل المربوط ولابد من التضحية بالفرق، وبعد الأخذ بالوزير ونايت اي 2 ممكن هنا يكمل ببيشوب اف 5 والاسود موقفه جيد. ولكن في الدور ملعبش النايت دي 5 انما كمل بيشوب اف 5 طالب ياخد الفيل، والوزير لو اخد هيتم ربطه بروك اي 8. ولكن التهديد ده ممكن منعه بروك اي 5، وبعد مثلا روك اي 5 جي اي 5 كوين اي 7 الابيض بيكمل في التعبئة بنايت اي 2 والاسود بيفوز ببيدق الاي. وبعد النايت اف 5 روك اي 8 طالب الفيل مرة اخرى ممكن يلعب الكينج اف 2 والوزير بياخد البيدق وبيصل الاسود للتعادل المادي. لكن الابيض افضل قليلا لان ملك الاسود مكشوف على عكس ملك الابيض. على اي حال مامدجاروف ملعبش النقلة الصحيحة روك اي 5 انما لعب النقلة الضعيفة كينج اف 2 وبيحرر الفيل من الربط. وبعد نايت دي 5 طالب الفيل الابيض ضحى بالفرق والاسود اخد بالوزير نايت اي 2. وهنا افضل تكملة للاسود هو الروك دي 8 وبيهدد بالسي 5 ويضغط على بيدق الدي 5 الضعيف المربوط على الوزير. ولكن أرونيان اعتمد خطة اخرى ولعب A5. خطة أرونيان ان يتقدم بالبيادق الى الامام حتى يتم التكسير ويصبح بيدق السي بيدق سالك، وفي طريقه الى مربع الترقية لابد للابيض من تضحية قطعة او اكثر. والابيض لو لعب بسلبية هتنجح هذه الخطة فورا، ولذلك لعب نقلة ممتازة H5. لكن ليه النقلة دي ممتازة هيبان بعد قليل. وأرونيان كمل في خطته بالبي 5 والابيض كمل في تقديم البيدق لH5. وضحت الخطة، الابيض بيريد لعب الH6 وتدعيم بيدق الG7 اللي هيكون شوكة في حلق الاسود. لكن أرونيان لم يهتم وكمل في خطته بالبي 4 وبعد CB4 AB4 AB4 أرونيان وصل لمبتغاه وبيدق السي أصبح بيدق سالك، وهيعتمد من الآن خطة دفعه إلى مربع الترقية وكمل كوين بي 5 روك اي 1. بعد هذه النقلة الاسود لو حاول يلعب الروك اي 3 طالب الفيل هيذهب ببساطة للجي 5 طالب البيشوب اف 6 ويتراجع لإغلاق العمود المزعج. ولذلك الاسود كمل بيشوب دي 3 نايت اف 4 طالب الفيل والاسود رد بروك اي 3 بيحمي الفيل وله خطة هتبان في النقلة القادمة. والابيض كمل دي 5 وبعد هذه النقلة الابيض اصبح افضل لان ظهرت قاعدة للحصان على المربع اي 6 وكذلك ظهر مربعين للفيل وفي كل الاحوال بيهدد بالاتش 6. لكن أرونيان مكمل في خطته بالبيشوب بي 1 له اكتر من طلب اهمهم الروك اي 2 ويربط الوزير على الملك. ولكن مامدجاروف اجاب ببساطة كينج جي 3 وبيبعد الملك عن الصف. وأرونيان ما زال في خطته بالسي 3 طالب الوزير ويبدو ان خطته نجحت لان بعد كوين سي 1 طالب الرخ وطالب الفيل الرخ ذهب للبي 3 بيحمي الفيل وطالب بيدق البي 4. لكن مامدجاروف اخذ المبادرة ببيشوب سي 5 بيفتح العمود اي
وطالب تكسير الرخين، والاسود قام بالتكسير، لكن بعد كوين E1 الابيض اصبح في موقف افضل كثيرا. يعني مثلا لو الاسود كمل بالC2 هتكون نقلة كارثية، لانه هيتلقى المات بكوين E6 تشيك، ولا يوجد غير اخذ البيدق، وهنا هيلعب H6 تشيك والملك محاصر، ولا يوجد غير H8، وهنا هتجيء الكش من F6، والنقلة الوحيدة هي كينج G8، وهنا هتيجي كوين F8 تشيك ميت. اذا الاسود اصبح في موقف حرج، ولذلك تراجع بالوزير وبيحمل مربع، واخيرا جاءت H6، وبكده اصبح بيدق G7 مدعم، والابيض له تهديد خطير بالنايت H5، ثم النايت F6 بشوكة للملك والوزير، وارونيان ليس امامه غير الكوين F7 وبيمنع الحصان. لكن هنا جاءت النقلة الفائزة، يا ترى ايه هي؟ صديقي، لدعم القناة لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس وضغط زر الاعجاب. الابيض لعب ببساطة نايت H5، بيهدد بنايت F6 تشيك، ولابد من اخذ الحصان، وهنا هيلعب كوين E8 تشيك والمات في الطريق، والاسود اكتشف انه ايضا لا يستطيع اخذ الحصان، والا هتجي الكوين E6 تشيك، ولابد من التغطية بالوزير، وهنا كوين C8 تشيك هتنهي الموقف، ولذلك الاسود يائسا تراجع بالفيل. ودلوقتي لو النايت F6 تشيك الاسود هياخد الحصان، ومربع E8 محمي بالفيل. لكن ماميدياروف كان عنده فكرة اخرى، يا ترى ايه هي؟ صديقي، لدعم القناة لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس وضغط زر الاعجاب. ماميدياروف لعب النقلة الرائعة كوين E8 تشيك، وبعد هذه النقلة الابيض بيفوز في كل التفريعات. الاسود مجبر على اخذ الوزير، وهنا بتجي النايت F6 تشيك، كينج F7 نايت E8، والملك لو اخذ الحصان الابيض هيرقي، ولذلك لابد من استدعاء الرخ ولعب روك E3 نايت F6 طالب الترقية، روك E8 بيمنع الترقية، لكن بعد G8 كوين تشيك، روك G8 نايت G8 كينج G8، وصلنا لموقف فائز للابيض. فلا دي بدائين زائدين، ولكن بيادق الابيض مترابطة، بينما بيادق الاسود في حالة سيئة للغاية. والبيدق اللي راهن عليه ارونيان اذا تقدم للامام الفيل هيتراجع للE3 ويمنع الترقية بكل سهولة، والابيض كمل كينج F4. فكرة الابيض الذهاب لاخذ بيدق السي، وبيادقه هتتقدم في امان لمربعات الترقية، والاسود حاول الدفاع بالبيشوب D3 كينج E5 بيتقدم لبيدق السي، ولابد للاسود لعب الكينج F7 ومنع الملك من التقدم. لكن بعد بيشوب E3 الفيل تراجع بيمنع مربع الترقية، بيشوب F1 طالب البيدق، والبيدق تقدم للامام، وهنا ارونيان سلم. فالابيض فكرته لا يمكن ايقافها، وهي تقديم البيادق للامام، والملك الاسود لابد ان يبقى على الF7، والا في اي وقت ممكن يلعب الG6، وبعد الاخذ بيدق الH بيتقدم للامام بكل بساطة. وفي هذه الاثناء وبدون مساعدة الملك الابيض بيدق البي بيتقدم للB6، ولابد من الاخذ، ويصبح بيدق الدي سالك متقدم للامام بدون اي مقاومة.
والأبيض بيفوز في كل التفريعات، ولذلك في هذا الموقف أرونيان سلم وخاب رهانه على بيدق السي. أرجو أن يكون هذا الدور قد أعجبكم، وإلى اللقاء في أدوار أخرى أكثر إثارة. وإذا أعجبك هذا الفيديو من فضلك سجل إعجابك واشترك في القناة وشارك بتعليقاتك.